السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل الخيار المخلل بأبسط طريقة وأنضف من بره بكتير، ويفضل مقرمش معانا لآخر حاجة. معانا كيلو خيار مخلل، ومعانا ملح ومعلقة خل وأربع فصوص توم ومعلقة نعناع ناشف أو نعناع أخضر ومعلقة سكر وفلفل حار ده حسب الرغبة وليمونتين. هنجيب معانا مية سخنة تكون بتغلي. لتر المية بياخد 3 معالق ملح، كل لتر مية هتحطيه ياخد 3 معالق ملح. نحط معلقة الخل والملح، نحط الثوم والنعناع، وهنحط السكر، وهنقطع الليمون. هنا المفروض كنا نقلبه بس انا نسيت، رجعت شيلته تاني وقلبته. هنقلبه كويس. عشان كل المكونات تختلط مع بعض. هنحط الخيار ونغطيه لحد ما يبرد. هنحط الخيار، هنغطيه بطبق ونسيبه لحد ما يبرد، ما نحطوش في البرطمانات وهو سخن. هنا كان برد، هنعبيه في البرطمان، نحط واحدة جنب واحدة، ونحط في وسطهم الفلفل. الفلفل ده حسب الرغبة، اللي بيحبه حراق يحط، اللي مش بيحبه حراق ما يحطش. ده بعد ما بيتخلل بيقعد يومين بره او 3، واول ما تلاقيه متخلل وطعمه حلو نحطه في التلاجة، هيفضل لاخر واحدة معاكي، مش هيجراله اي حاجة. انا خلاص كنت بعبي المية. احلى طريقة مخلل في الخيار عجبتني وطلعت طعمها حلو وكويسة. هنا خلاص خلصنا، وهنسيبه بقى 3 ايام على الرخامة كده، وبعد كده نعينه في التلاجة. ما بيغيبش على فكرة في التخليل بتاعه.